مساء الخير. مساء النور. شو اسمك؟ محاسن. قديش عمرك؟ هلا 10. هلا عمرك 10 سنوات؟ بتروحي على المدرسة؟ لا. انت بأي صف؟ أنا ثالث. مين طلعك من المدرسة؟ خطيبي أحمد. انت مخطوبة؟ ليش خطيبك أحمد طلب انه تتركي المدرسة؟ بقعد حدك؟ شو يعني مخطوبة؟ يعني حب. طيب شو يعني حب؟ حب من قلب. من القلب؟ قديش عمرك؟ 10. بتعرفي شو صار نهار الخطوبة؟ بس طلبوني. شو يعني طلبوكي؟ انه اجى لعند ابي وقولوا لي هيك. مين اجى لعندك خطبك؟ مين طلبك؟ امه وابوه واخوته. امه وابوه واخواته اجوا؟ قالوا بدنا هالبنت لابننا. عملوا لك حفلة؟ ايه، حفلة صغيرة. عطوني محبس وبلاك وسنسلة. هيدا المحبس؟ ومين حط لك اياه باصبعك؟ هو احمد. هون. وليه انت شلتيه؟ كرمال ما يفلت، كبير شوي. ايه؟ الماما كانت مبسوطة؟ محاسن كانت مبسوطة؟ قديش عمره أحمد؟ ما بعرف. قدك؟ لا. أحمد كبير أو صغير؟ طويل. يعني كبير. أنت كبيرة أو صغيرة؟ كبيرة. أصحابك بالمدرسة كبار أو صغار؟ صغار. هن صغار. طيب أنت عمرك مثل عمرهم، ليش أنت أكبر منهم؟ لأني مخطوبة. بعد الخطوبة شو بصير فيه؟ عرس. أيمتى العرس؟ بس لأكبر. يعني أيمتى؟ سنة، بس لأكبر. بعد سنة؟ بعد سنة بتكوني صرت كبيرة؟ أحمد بيجي بزورك بالبيت؟ بتظهري أنت وياه أو لا؟ بلى. وين بياخدك؟ على مراجيح. خطيبك بياخدك على المراجيح؟ شو بيشتري لك هونيك؟ بوظة وهيك شي. بجيب لك بوظة؟ وأنا بعرف تحبي شي تاني كمان. بالون. بجيب لك بوظة وبالون؟ بيجيب لي تشيبس وهيك شي. أنت بدك تتزوجي؟ هلا لا. ليش؟ هلا بعدني صغيرة. بسألك سر، بتحبي المدرسة؟ أو بتحبي تنخطبي؟ مدرسة. بدك مدرسة؟ فيني شيله؟ أنا. فيني اخده؟ بدك ترجعي تلبسيه او لا؟ وقت فتت بالمدرسة صرت أدرس وصرت أقري وصار في عندي رفقات. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا like و share، ولمزيد من ال videos subscribe بقناة مالك مكتبي الرسمية، turn on notifications لتعرفوا كل شيء حصري بيصدر على القناة. تابعوني على كل منصات ال social media.